ي مين انت؟ حضرتك بعتي على العام وجيت. ايوه. wow، ال KD عندك 5، انت محترف. لكن انا بنزل squad بالطاوة. طيب ممكن اضيفك ونصير اصدقاء؟ شو اصدقاء ما اصدقاء؟ ليك اذا بتاخديني كحبيب ايه موافق. طيب اول شي رح اشوف لعبك، اذا قوي موافقة رح حبك. طيب يلا بلشي، الله يستر. وينك يا بطلي، وينك يا بطلي؟ انا هون، انا هون عم بنطوط، ما عم بتشوفيني؟ مو على اساس انت بطل؟ قوم اقتلهم. لك يا بنت الحلال، المعركة بدها تكتيك، طولي بالك شوي. طيب قوم مد مخك، شوف كم واحد في برا. ماشي بس خليكي هون انت. يا مغيث شغلي شكلي اكلنا هون. وشو يعني؟ ايش شو يعني؟ انت خليكي ساكتة، حاج تنقي فوق راسي. طيب انا رح اشوف كم واحد في برا. انتبهي لا يطيروا لك مخك. والله شكله ال squad كتير قوي، رح نموت. لك وين نموت والبطل معك؟ لك فديت البطل انا، بدي اقوم اقتلهم يا بطل. المشكلة ما معي غير طوا، بس لو كان معي فرد، شوفي شو رح اسوي لك فيهم. بسيطة، انا معي فرد، تفضل خده لحتى نشوف شو رح تساوي فيهم. طلع عمى، طلع معها فرد، هي لازم افكر بشي خطة. شوفي يا بنت الحلال، انا رايح ابشع squad، خليكي هون ولا تتحركي. ها؟ تمام ماشي. والله شكله اكلنا هوا، بس كيف وشلون ما بعرف. ضروري اسوي حالي بطل، كنت عم بلعب تقييم احلاني. يا شباب تحالف تحالف، ابوس ايديكم ما حدا يضرب. مين هاد؟ مين هاد؟ مين هاد؟ مين هاد؟ مين هاد؟ تحالف يا شباب، تعال فوق، تحالف. تعال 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 عنا، تعال. شباب ابوس ايديكم ما حدا يضربني، عندي قصة حزينة راح احكي لكم اياها. لك شو قصة ما قصة؟ شو هالقصة هي؟ طيب ليه؟ تفضل تفضل احكي. هات لنشوف، احكي لنا القصة. احكي لنا نشوف. شباب انا bot بلعب تقييم، تعرفت على بنت باللوبي وعملت حالي بطل. ايه وبعدين ايش بدنا نسوي يعني؟ هلا نرقص لك مثلا؟ يا اخي مو طالب ترقص لي، طالب منك تساعدني، مو انتوا ولاد بلدي؟ ايه ايه خلينا نساعده، مبين عليه بيستاهل. طيب خلينا نعرف نوع المساعدة، احكي لنا شو بدنا نساعدها؟ شوفوا يا شباب، حبيبتي بالحاوية. حبيبتك بالحاوية زبالة يعني حبيبتك؟ لك مو حاوية زبالة، حاوية هون هون. ايوه ايه. هلا انا رايح لعند حبيبتي على اساس نحن طالعين من حاويات، بس واحد من عندكم يجي انوكو وبعدين رجعوا عيشوا على اساس انا بطل. ما فهمنا، بطل ولا خروف؟ لك بطل خروف، بس ساعدوني. خلص تكرم عينك، روح اتكل على الله. عن جد شكرا كثير لكم، ما راح انسى الفضل ابدا ابدا. خلص روح توكل على الله، يلا روح. شو صار معك، قتلتهم؟ اوهو هن شافوني هربوا. عن جد؟ لك ايش مفكرة بطل معك بطل. يلا خلينا امشي نروح ندور على ناس غيرهم، يلا تعي الحقيني. يلا امشي. واقف عندك ولاك؟ عندك؟ لك لمين عم بتقول واقف انت ولاك؟ لا لا ولا. لك انا البطل ما حدا بيحكي معي هيك. لك روح. كفو يا بطل كفو، يلا اقتله. كفو يلا كفو خذ. كفو. لك لا يا حيوان، اتفاقنا ما كان بالطوة. خلاص ولاك على اين اتفاق عم تحكي ولاك؟ انا ما بنتفق مع البوتات يا bot. كفو كفو قتلته كفو. شفتي شفتي البطل شو بساوي، شفتي؟ خلص انا موافقة احبك. لك يا شباب يا شباب، لك هذا فنشني بالطاوة. يلا يلا كبشوا هالواطي، هي جزات المعروف. يلا بسرعة بسرعة على السيارة خلينا نهرب. ليش لحتى نهرب؟ لك خربطت، قصدي نضوي على الناس. تعي تعي. إيه يلا تمام. يلا يلا مشوا مشوا الواطي. لك وين هذا؟ لك جيبوا سيارة بسرعة خلينا نكبش لك هرب هالواطي. الواطي، هرب لعماش الواطي. قده كلب. يلا وراي وراي بسرعة، اطلع بالسيارة يلا خلينا نجيبه. يا محمد شو عصبنا، لك حق علينا، لك ليش ساعدناه، ليش ساعدناه الخروف الكلب؟ اي والله. إيه انت وافقت بالاول، ليش وافقت بدنا نساعده؟ لك إيه ما بعرف انه هيك واحد خروف لهالدرجة يفنش بالطاوة ينوك بالطاوة، لعمى بعيونه شو جحش. يلا انزلي خلينا ندور على السلاح. والله لك ليش هيك حظنا، البناية كلها ما فيها سلاح. لك انت شو بدك سلاح اذا بطل معه الطاوة؟ والله بطل، انا شفتك كيف نزلته بالطاوة وهو معه سلاح. هلا ما لنا موضوع الطاوة والسلاح، اعطيني رقمك. إيه هلا في عالم غريبين وراك، بس يروحوا بعطيك الرقم. لك انو عالم؟ طلع وراك. لك العمى منين اجوا هدول؟ يلا هجوم عليهم بالطاوة يا بطل، اقتلهم كلهم. لك خلص شو بدك منهم؟ سوي حالك مالك شايفتيهم. كيف ماني شايفتهم؟ ليكن وراك. لك اخ، ايش صار فيني انا؟ يا حيوان يا حشرة، بتفنشر فينا بالطاوة، بالطاوة بتفنشر فينا يا كلب يا خروف. ما عاش اللي فنش حدا من سكوادنا بالطاوة. اخ، مو انتوا ثلاثة علي، انا رضيان. ومعكم اسلحة، انا معي طواي، بس خليها تشيلني الحب. شو؟ لك شو تخليها تشيلك؟ بدنا نفنشك. اها خايفين مني، يلا فنشوني. فشرت لك، فشرت نخاف منك. شيليه، تعي شيلي لنشوف شو بده يساوي هذا الكلب. شلون بدي اشيله انا ثقيل؟ دخ يعني عالجيه. Okay. تضرب انت والحب. بدي عالجيني، بنصحكم انتم تهربوا قبل ما اقوم. نهرب؟ نهرب. شو نهرب؟ والله لا تتفنش مثل الكلب. شوفوا يا شباب، رح انصحكم اخر نصيحة، لانه رح تفنشوا ثلاثتكم بالطاوة. كفو. رح عد لثلاثة، اذا بشوف حدا قدامي رح فنشه بالطاوة مثل رفيقكم. تفضل عد لثلاثة مشان ما تقول اخذنا القدر. يلا. 1 2 3. هرب هرب، افتحوا نار بسرعة. لك اضربوا عليه، ما بدنا اياه يعيش، لك اضربوا عليه. اخوي عامر اركب الخطر، الله لا عم هرب الواطي، خلينا ننزل حبيبته، اكيد اذا بننزل حبيبته بيجي. يا بطلي نزلوني نوك، تعال اقتلهم وانقذني مشان اعطيك رقم تليفوني. تضربي انت والبطل ورقم تليفونك. ايه عارفيني العب تقييم، خليني مبسوط. يعني انت مو بطل؟ لك انا بطل يا بنت حلال، انا اكبر خروف باللعبة. يا الخروف. احسن ما اموت ويريح التقييم. وما مبسوطة هيك؟ ما مبسوطة؟